قرد الرضا هذا يحد قدو كاغا اي الظلم كاغا اتخلقك كسامينيس دي قودا نفتودا حولو هودا عرضي قودية الشرف قودا حد قدو كاات سامينيسو اديقا اسكو سامينيا ادي كور كاغا اهاتي ادي كوكسو نقونيسا هذا مره هذا قوصن دونا الله تبارك وتعالى معناها سينو الشيقي إنما بغيكم على أنفسكم مدى هذا عقوبة دون آخرة كرية لو مدى بلغو لكن أدون كان واللقاق وإنسي اللقاق ويبا آخرنا كيت كيدو وكويا لكو تلقل أدو إستر نفت هذا أطر إنت هذا نعيدك لأطر هداد معلمة اسم هديسو وحوق هذا يحول هذا إي أولاد إي دولاد هذا إي أود هذا إي عافمات كآد اسم هديسو وح اسمه دي ومدنا كتمته وحد أقاتها ربي تبارك وتعالى مموغا وحد طمينيس ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار لو ما موقع تمشليه عيار كتمو كبر كحد قذب لكن وحد قدام له هذا غوسنتون ربي تبارك وتعالى وحوليه هي مركو ادونكو ربي او دواقدو حد قذب إيا قردر كسو عطانا أو ربك أغدواقضو كالظلمين إيا كحوك بذن أو هبارو الله تبارك وتعالى هبار كاسي مرنا بسوء علين مايو الله نحيشاب أغمصو كيو هبار كاسي مركاب ربي وقال يا تبارك وتعالى ربنا مركاب وكسو جواب يا لأنصرنك ولو بعد حين ولا إلا كوهي لن حتى وقت كذبناها أهاتي الله تبارك وتعالى سأسول حتى كل الظلمين يقالها هذا لأن الله تبارك وتعالى الظلم يعيدنا الرالي وقماءها حتى هذه قال الظلمي أو ربك قعمها أهور صدو كالظلمين ينا مسلم يهي إلهي وأغهي لنا يا تبارك وتعالى لا أنصرنك ولو بعد حين عافيماتك هذا يا أود هذا يا الدولة هذا يا حوق هذا ما هذه هذا مره هذا قوصن دون إنتان آخر لقارن قارهان هديتهي قرابة قويس نمو قارهان هديتهي قردرو قارهان هديتهي حد قدب إسكعد وحد كتلق شاهد تاريخ ذا ديبو أخرية إمي سي ظلمي قد دولة الدمييي إن مسوم مدح كبرتي نول كلاس ما يو نول كفريسي كرسي سر كفر دي إن مسوم إذا ما يهوب دم بربوريي إن مسوم تاريخ ذا كتخلص أحداث تاريخ ذا أخرية ورذل مجداية ورجرد رضا تشوية ورأذي كقصة النقن وردولة ذاذي قصة النقن وردل كهاي قصة النقن ورعافيمات كهاي قصة النقن وربلشد هذا يكسر نقل ورولا إنا ذن بدبادين إن آخرية أدون طانة كبير كإيه حدودك شوشية شوشية ربي تبارك وتعالى من موقع أوادنك موائن نلك إنو كلقوينا ربي وأوادا ساعدا إنو ودنهاك شوشينا وأوادا لكن ربي تبارك وتعالى ميلبو كل السجيا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته ولو يركاذ لكن كتلقى الوقت بيلاذه